شوفوا، درد اطلع وشفت هذا السيت دازيلي اياه بيج. هذا مو ذهب، تقليد مال ذهب. تخيلوا هالجمال، هذا تقليد ذهب. دازيلي اياه بيج، اسمه، ثواني، اسمه النوسي وتقليد الذهب، بس باعوا الجمال. شوفوا جمال القطعة. هذا محبسها وهذا السوار مالتها. شوفوا الجمال، كلش حبيت، عبالك ذهب اصلا. عاشت ايدكم. دازيلي بعد السوارات اللي هسه موديلهم. انا كنت ناوية اخذ الذهب من عندهم، بس خلاص صار عندي تقليد، فهسه حشوفكم اياهم. شوفوا هذول الاساور اللي قلت لكم عليهم، بس شوفوا ايش قد حلوات. اول واحد اللي انا كنت ناوية اشتري من عنده الذهب، بس خلاص بعد بطلت، ما راح اخذ الذهب. والله حبيتهم، كلش حلوات. هسه حخلي لكم ال page اللي دزوا لي اياهم ودخلوا عليهم. يلا bye bye بعد التعب. هذا حظل لابسته السوار، حبيته كلش وخليت لكم ال page. عندهم شغلات كلش حلوه، اسعارهم مناسبة بنفس الوقت، واللون مال الذهب مالتهم اللي هو تقليد، اللون ثابت 100%، والقطع تجي quality كلش عالي نفس الذهب. تمام، يلا bye.